هاي السلام عليكم هاد فاميلي وفيديو جديد وشعارنا اكيد اعلى النقاط بالعقل والنشاط. ابراهيم المرضي، كل شيء سهل صعيب غير البدو. والان 3 2 1 اراك اللي بدو. وصلنا للفيديو رقم 6 من كور continuité دو فونكسيون نيميريك، ولا غنأتاكيو فيه لا تيوريم دي فالور انترميديير تي في اي، بالعربيه مبرهنه القيم الوسيطيه. شنو كتقول هاد لا تيوريم دي فالور انترميديير؟ نشوفوه مع هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. اولا غنبداو بلي زاكس ديال هاد لو روبير. عندي هاد لاكس كيتسمى اكس دي زوردوني، وهاد لاكس اكس دي زابسيس. وانا عارف بانه بزاف منكم مازال كيغلطوا في هاد لي دو زاكس. غنعطيكم طريقه ما عمرهم يتلفوا عليكم. لاكس دي زوردوني، كلمه اوردوني قريبه من كلمه اوردر. لي زوردر شكون هما؟ الاوامر. شكون كيعطي الاوامر؟ واش الفوقاني ولا التحتاني؟ دونك الفوقاني هو اللي تيعطي الاوامر، هذا طرقناه. بالنسبه لهاد لاكس دي زابسيس، ابسيس قريبه من كلمه بسبوسه. البسبوسه هي واحد الحلوه كتصايب بالسميده. الا بغينا نصايبوها في الكوزينه، ان اسباس على مكان نصايبوها على بوطاجي الكوزينه، على طبله الكوزينه اللي كتكون اوريزونطال، ماشي كنهزو نطرلسوها للحيط. اوكي، دونك البسبوسه اكس دي زابسيس هو لوريزونطال، ولوردوني لي زوردر الاوامر تيتعطاو من الفوق. حلو حلو. ايوا حر باش غلط لي مازال فيهم شي واحد. كمبرينتي ونشوفوا شنو كتقول لا تيوريم دي فالور انترميديير ديالنا. قال لك سوا اف اون فونكسيون كونتيني سور ا بي. تري بيان، ها هي عندي كونتيني، عندي من ا حتى ل بي لا كورب ديالي الي كونتيني مستمره. ما زيدش يدي باش ملي كنت كنرسمها ما زيدش يدي في شي بلاصه، لا كونتيني متصله، حيت هاد كونتيني شرط اساسي سور ا بي. مزيان. pour tout cas compris entre f de a et f de b. قال لك جميع لي زيليمون اللي محصوره كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. باش عرفت هاد اف دو ا؟ تو سامبلومون كنمشي نهز ا، كندير بروجيكسيون على لا كورب ديالي، من بعد كندير بروجيكسيون على لاكس دي زوردر. بعداك مشيت تقول الاستاذ اوردر. بي عاوتاني الا بغيت تلقى اف ليماج ديالها، شنو كندير؟ لا بروجيكسيون على لا كورب، من بعد على لاكس دي زوردر، يعطيني اف دو بي. دونك القاعده كتقول لك انه جميع هاد لي زيليمون اللي كيكونوا بين اف دو ا و اف دو بي مالهم pour tout cas compris entre f de a et f de b il existe au moins un c appartient à b tel que fc est égal à k. قالت لك راه كاين على الاقل واحد لو سي اللي كينتمي من a حتى ل b بحيث tel que fc ديالو est égal à k. وهذه راه صحيحه. نشوفوا هذا لو كا هذا اللي عندي هنايا، عندي كا. الا بغيت نلقى لي سي ديالو اللي هما المصدر الاصلي ديالو، حيت هو كينتمي للاكس دي زوردر، يعني كاين واحد لي ان اليمون ولا دو ولا 3 الله اعلم. المهم كاين بعد على الاقل واحد اللي الا درنا ليماج ديالو بهاد لا فونكسيون ديالي اف غنلقاوها. باش نعرفوا انا شكون هما هاد لي زيلمون اللي كاينين، تو سامبلومون كنمشي للكا ديالي وكندير لا بروجيكسيون ديالو على لا كورب ديالي. عندي بروجيكسيون الاولى هاني تقطعات لي معانا، غنهبط عطاني سي 2، نمشي لهاد الجهه ندير بروجيكسيون على لا كورب ديالي، عاد ندير بروجيكسيون على لاكس البسبوسه عطاني سي 1، عاوتاني بروجيكسيون على لا كورب هنايا بوي على لاكس البسبوسه عطاني سي 3. دونك شنو بان لكم بالنسبه لهاد الكا؟ بالنسبه لهاد الكا عنده 3 د لي زيليمون اللي كينتميو لاكس البسبوسه اللي ليماج ديالهم بهاد لا فونكسيون اف عطاتني كا. اوكي، دونك هذه هي القاعده ديال لا تيوريم دي فالور انترميديير. هذا غير التعريف ديالو، ما عنده باش ينفعنا في لي زيكزيرسيس ما عنده باش ينفعنا هاد التعريف هذا اللي غنركزوا عليه، اللي غيحل لنا لي زيكزيرسيس في لي دوفوار لي كونترول او ليكزامان، هما هاد ريزولطا 1 اي ريزولطا 2. فاهمين؟ اوكي، غنمشيو للريزولطا 1. شنو كتقول؟ قالت لك سي اف اي كونتينيو سور ا بي، ها هي f elle est continue sur AB, مزيان. et f de A fois f de B négatif inférieur strictement à 0. ما معنى f de A fois f de B؟ la multiplication ديال واحد لي دو زيليمون
نيجاتيف، كتعني ان واحد فيهم نيجاتيف وواحد فيهم بوزيتيف. هذا هو المعنى الوحيد اللي عندها. شكون اللي عندي انا هنا نيجاتيف؟ سي اف دو ا، وبوزيتيف اف دو بي. فاش تنفعنا ملي كيتكون واحد فيهم اف دو ا غيكون نيجاتيف وواحد غيكون بوزيتيف؟ كتعني بانه الا بغيت انايا نمشي من هاد اف دو ا حتى الاف دو بي اللي عندي، جو سوي اوبليجي نقطع لاكس لاكس البسبوسه. ما يمكنش دوز من هاد لي نيجاتيف فيغ البوزيتيف الا ما قطعتيش هاد لاكس البسبوسه. مادام انها كونتيني راه ما يمكنكش، الديريكتور ضروري غتقطعو. طلعات هبطات قطعات وعاود ثاني قطع، المهم او موان على الاقل غتقطعو مره واحده. ما يمكنش تنتقل من لي نيجاتيف لي بوزيتيف بدون ما تقطعو. اوكي مزيان. فملي كتكون عندي اف دو ا فوا اف دو بي نيجاتيف، كنفهم هنايا اوتوماتيكمون ان لا فونكسيون ديالي كتقطع على الاقل لاكس البسبوسه مره او اكثر من مره. ليكواسيون اف دو اكس ايت ايغال ا زيرو. ما معنى اف دو اكس ايت ايغال ا زيرو؟ اون فوا تسمعوا ليكواسيون اف دو اكس ايت ايغال ا زيرو كديروا في عقلكم بانه ما معنى اف دو اكس ايت ايغال ا زيرو. راه كاين واحد ليليمون، انه ما اف دو اكس لمين كتنتمي؟ لاكس لي زوردر ولا البسبوسه؟ اف دو اكس كتنتمي لاكس ديال لي زوردر، هما اللي كتكون فيهم لي زيماج. اما لاكس البسبوسه كيكونوا فيه لي زيكس، العناصر الاوليه اللي تنديروا لها الصوره ديالها بلا فونكسيون اف. دونك اف دو اكس ايكال زيرو بمعنى انني كاين واحد لي ان ليمون ولا اكثر من لاكس البسبوسه اللي الصوره ديالو ليماج ديالو بلا فونكسيون اف ديالي سي هو زيرو. مثلا دابا هاد السي 3 واش ليماج ديالو هي زيرو؟ نو. باش كنعرف بعدا ليماج؟ تو سامبلومون كندير بروجيكسيون على لا كورب، عاد بروجيكسيون على لاكس ديزوردر، عطاتني كا واش كيتيكال زيرو؟ نو، ما كيساوي زيرو. ها زيرو. نشوفوا هاد هنا هاد لانترسيكسيون، التقاطع ديال لا كورب ديال لا فونكسيون ديالي مع لاكس دي زابسيس. شنو غندير؟ بروجيكسيون هو الاول على لا كورب، ما عندك فين تمشي، تبقى غير بلاصتك، ما عندك فين تنفنف في لو بوين دانترسيكسيون، عندك فين تنفنف. خصك نورمالمون مثلا سي 3 مشينا حتى لا كورب، هنا ما عندك فين تمشي، هي راه جات عندك، دونك بقى في بلاصتك. الخطوه الثانيه بروجيكسيون على لاكس دي زوردر، حنا بروجيكسيون على لاكس دي زوردر. شنو هادي؟ لوريجين ديال الغوبير، اصل المعلم ديالنا سي زيرو. دونك هنايا هادي اف دي اكس ايكال زيرو، عاوتاني هنايا اف دي اكس ايكال زيرو، اف دي اكس ايكال زيرو. سكيل في فوق ما نسمع اف دو اكس ايكال زيرو نتخيل نفهم راسي بان لا كورب ديال لا فونكسيون ديالي راه كتقطع الكوب لاكس البسبوسه في واحد الاخر، باش من ندير بروجيكسيون نلقى راسي راها في الزيرو. اوكي، وهذه سميتها ايكواسيون. ديما ملي كتكون عندنا واحد ليغاليتي جوج الاطراف سميتها ايكواسيون. دونك ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون دون ا بي. بمعنى راه ملي كيكون عندك اف دو ا فوا اف دو بي انفيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني باش تمشي من لي نيجاتيف حتى لي بوزيتيف راه غتقطع على الاقل مره واحده. ها هي غتقطع سيتادير اف دي، شرحناها كنقطعوا لا كورب كتقطع لاكس البسبوسه، يعني اف دو اكس ايكال زيرو، شرحناها. اوكي، او موان اون سوليسيون، يعني على الاقل عندها حل واحد، يقدر حل واحد، يقدر ثلاثه، يقدر اربعه، المهم مره واحده كاينه، حيت ما يمكنش تسافر من لي نيجاتيف بوزيتيف الا ما قطعتيش. اون فوا كتقطعوا سيتادير في ديك النقطه فاش قطعتي قطعت لا كورب ديالنا لاكس دي زابسيس كتسمى اف دو اكس ايكال زيرو. ها هي غنهبطوا غنلقاو راسنا اف دو اكس ديال هاد الاكس لانكوني ديالي ايكال زيرو. اف دو اكس هذا عاوتاني حتى هو ديالو زيرو، عاوتاني هنايا اف دو اكس ديالو غندير بروجيكسيون غنلقى زيرو. واش مره واش جوج؟ مثلا هاد لا كورب شحال مره قطعت لينا 3 فوا. دونك ليكواسيون اف دي اكس ايكال زيرو ادمي شحال من سوليسيون في هاد ليكزامبل اللي عندنا هنا؟ 3 سوليسيون. هنا قال لك او موان اون سوليسيون، على الاقل يعني وحده ولا اكثر. الريزولطا الاولى فضينا معها. نشوف دابا الريزولطا الثانيه. الريزولطا الثانيه نشوفوا هو الاول هاد لا كورب. بالنسبه لهاد لا كورب واش كيبان لكم هاد لا فونكسيون هادي؟ كتبان لكم هاد لا فونكسيون راها كرواسونت ديريكتومون، ماشي بحال هادي مشات كانت كرواسونت وعاوتاني رجعت ديك كرواسونت بغات لتحت وعاوتاني طلعت. مي هادي ملي كتكون ستريكتومون يعني ما عندهاش تطلع وتهبط، يا اما تطلع ديريكت ولا تهبط ديريكت. اوكي، دابا هادي طلعت ديريكتومون. شحال مره قطعت لاكس البسبوسه؟ قطعته مره واحده صافي، ما يمكنش باقي تقطعوا. علاش؟ لان ستريكتومون كرواسونت. سكيل في وبلاصه التقاطع شنو قلنا؟ لانترسيكسيون كنقولوا عليها ان اف دي اكس ايكال زيرو.
لانه غادي غنديرو بروجيكسيون على لاكس ديزوردر غيعطينا زيرو. دونك ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو في هذه الحاله ملي كتكون لا كورب ديالي ولا لا فونكسيون ستريكتومون مونوتون، يعني يا اما ستريكتومون كرواسونت ولا ديكرواسونت، راه كتكون عندنا كتكون عندنا ان اي ان سول سي، يعني سوليسيون واحد بوحدو. ها هي سوا اف اون فونكسيون كونتيني ستريكتومون مونوتون، يا اما strictement croissante ولا strictement décroissante. Sur AB, c'est f de A fois f de B négatif. شرحناها، يعني ضروري غيكون واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف باش يتفرض على لا كورب انها تقطع لاكس البسبوسه. Il existe في هذه الحاله il existe un et un seul C dont AB tel que f de C est égal à 0. Très bien. هنايا عندي 3 بهم اللي حقوا لي هاد اف دو اكس ايكال زيرو. عندي هاد لانترسيكسيون وهادي. علاش؟ لان هاد لا فونكسيون ديالي عندها ماشي ستريكتومون مونوتون، مره تزايدي مره كرواسونت مره ديكرواسونت. مي هاد الظريفه ديالنا هناتنا عطاتنا واحد صافي. علاش؟ لانها ستريكتومون مونوتون. سوا هنايا كرواسونت وكان كانت هكذا غتكون ديكرواسونت. ملي كتكون ستريكتومون يعني اوتوماتيكمون غنعرف انها غتقطع لا كوربه، تقطع لاكس البسبوسه في نقطه واحده. سكيل في هذيك النقطه اللي هي الصوره ديالها اوتوماتيكمون اف دو اكس ايكال زيرو، كنقولوا ان هذيك ليكواسيون ادمي اون سول سوليسيون. دونك il existe un et un seul C dont AB tel que f de C est égal à 0. f de x est égal à 0 équivalent quoi؟ عطيني لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي بارتير ديال هاد لا كورب هادي. غنمشي نشوف شكون هو واحد ليليمون اللي ماج ديالو ايتيكال زيرو. هنايا هي لانترسيكسيون، حيت لانترسيكسيون هادي لا، هادي غنطلع لهنا مثلا هادي غنطلع وغندير هادي ماشي زيرو، ولكن هادي اللي كتكون انترسيكسيون بين لا كورب وبين لاكس دي زابسيس هي اللي كدير بروجيكسيون ديريكتومون على لاكس لي زوردر وكتعطيني زيرو. دابا كلشي مفهوم، ندوزو لي زابليكاسيون. ولكن قبل ما ندوزو لي زابليكاسيون استراحه. موضوع الاستراحه خواطر ضيوف الشرف نكتشفوا من بعد القرعه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. اس 36 اش 22 او 1. اس 36 ثانوية الإمام الغزالي، شارع محمد الخامس، مدينة تمارة. اش 22 ثانوية أيمن، زنقة العراق، مدينة فاس. او 1 ثانوية ابن رشد، شارع سيدي محمد بن عبد الله يعقوب المنصور، مدينة الرباط. موضوع الاستراحة خواطر رقم 1. بالليل على الشاطئ قبل الفجر واحد الراجل جلس فوق واحد الصخره عاليه، بنت ليه خنشه حداه، قلبها لقاها ديال الحجر، هز الحجره الاولى لاحها وعجبو داك الصوت اللي دارت في الماء، اضافه الى الاشكال والتموجات اللي كدير الحجره الا طاحت على الماء. بقى على هذيك الحاله حجره تبع حجره، شويه طلع ضوء الفجر مع اخر حجره زي لوحه بنت ليه كتلمع، اكتشف بانها جوهره ماشي حجاره. هنا كانت صدمه العمر، عرف بانه ضيع كيس ديال الجواهر في اعتقاد ديال انه حجاره. هذا الرجل كيمثلنا كاملين. كيس الجواهر هو العمر ديالنا، الحجاره هي الساعات اللي كنضيعوا بدون فائده، ظهور ضوء الفجر هي الحقيقه اللي غتظهر لنا بعد الموت ولا رجعه للدنيا. شنو خصنا نديرو؟ نحاولوا ما نضيعوش العمر ديالنا فيما لا يفيد وفي الحوايج اللي غندموا عليهم حيث لا ينفع ندم. رقم 2 هادو جوج ديال الاشخاص مرض، شخص لهم الطبيب عندهم نفس المرض، خرج لهم نفس الدواء، مشاو عندهم الفارماسيان خرج لهم نفس قرعه السيرو وقال لهم لكم الطبيب في هذه الورقه هذه ديروا 2 معالق من السيرو في نص كاس ديال الماء مره واحده في النهار. واحد فيهم بغى يبرى دغيا، هز القرعه شربها في خطره واحده، تضاعفت الحاله ديالو، اثر التسمم وداوها المستعجلات. الثاني شاف الاول في هذيك الحاله امتنع على شرب الدواء الا انه المرض تزاد عليه وحتى هو بقى في حاله خطيره. هذا حال المتشددين والملحدين. المتشددين في الدين هزوا الدين دخلوه طول وعرض بدون ما يتبعوا الوصفه ديال الطبيب اللي هو الله واللي هي سهله وواضحه. الملحدين شافوا ديك المتشددين في ديك الحاله ما عجبهمش الحال وامتنعوا على الدين. شكون اللي غلط؟
بجوج بهم، لان الدكتور اللي هو الله سبحانه وتعالى خرج الوصفه ديال الدين سهله باش يتبعوها، وكتبدا اقرا. رقم 3، هذه واحد الشابه كانت جالسه في الكار، طلع واحد العجوز كان هاز واحد الخنشه وجلس حداها. لاحظت الشابه جوج الملاحظات، ان الخنشه كتصدر منها اصوات غريبه، وكل مره داك العجوز كيحرك وتيقلب ديك الخنشه. دفع الفضول وسولاتو، قال لها انا فلاح، والفيران اللي كنصيد في الحقول كنديهم من المكتب الوطني الزراعي كنبيعها لهم في التجارب، وكنحرك كل مره هذا الكيس هذا باش نخلق الفتنه بين الفيران، ويكونوا دائما في توتر ودائما في هيجان، وهكذا غير استقروا يكونوا هو هذاك. نعاود نقلب الخنشه، حيت الا خليتهم مستقرين وكل شيء هو هذاك غيفكروا يتقبوا ليا الخنشه. وهذه هي السياسه اللي كديرها الدول ضد الشعوب ديالها، دائما كتخليهم في فتنه، في صراع، ديما كتخلق احداث وهميه، احداث هكذا مفتعله، باش الشعب عمره ما يكون في حاله استقرار، لانه الا استقر غيفكر حاكم الحكام. وصلنا لنهاية الاستراحة، كنحيو ضيوف الشرف اللي كانوا معنا: ثانوية الإمام الغزالي شاري محمد الخامس مدينة تمارة، ثانوية أيمن زنقة العراق مدينة فاس، ثانوية ابن رشد شارع محمد بن عبد الله يعقوب المنصور مدينة الرباط. كنحييكم، كنقول لكم ما تنساوش لايك، شير، كومونتير، واللي فيكم اول مره كيزور القناه ما تنساوش سبسكرايب وتفعيل الجرس، والاهم من هذا الشيء كنتسناكم تصيفطوا لي كلمه اللصق عبر الجوال، واللي فيكم ديجا مصيفطها دانو عندي في جروب اللصق. تحياتي. Passons maintenant aux applications. On considère la fonction f définie sur R par f de x est égal 4x à la puissance 3 moins 3x moins 1 sur 2. La question كتقول montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet au moins une solution dans l'intervalle moins 1 1. يعني خصني نبين ان la courbe de la fonction ديالي il coupe l'axe البسبوسه au moins مره واحده، يقدر مره جوج ثلاثه، المهم مره واحده كاينه. اول حاجه غنبين بان لا فونكسيون ديالي الي كونتينيو، هكذا كنضمن بانه لا كورب كونتينيو، يعني ما كنهزش يدي في شي بلاصه، وكنضمن انه الا كانت غتنتقل من لي بوزيتيف من لي نيجاتيف فيغ البوزيتيف او العكس، خصها ضروري تقطع لاكس البسبوسه. La fonction f est continue sur moins 1 car c'est une fonction polynôme. ودابا اش غندير؟ غنحسب اف دو موان 1 و اف موان 1، خصني نلقى لا مولتيبليكاسيون ديالهم الي نيجاتيف، وهكذا غنضمن ان عندي انتقال من لا فاز نيجاتيف فيغ لا فاز بوزيتيف. اون اف دو موان 1 ايت ايغال سي 4 في موان 1 على بويسونس 3 موان 3 في موان 1 موان 1 سور 2، هي موان 4، الموان مع الموان تعطيك بلس 3 موان 1 سور 2، موان 4 بلس 3 هي موان 1 مع هاد موان 1 سور 2. ندير دوميناتور كومان هو 2، فاش ضربت هاد الان هاد موان 1 فاش ضربت ليه الدوميناتور ديالو باش رجع 2 ضربته في 2، دونك غنضرب 2 في موان 1 غتعطيني موان 2، موان 2 موان 3 سي موان 3 سور 2. نمشيو ل اف 1 est égal 4 fois 1 à la puissance 3 moins 3 fois 1 moins 1 sur 2 est égal quoi? C'est 4 moins 3 moins 1 sur 2, 4 moins 3 c'est 1, 1 moins 1 sur 2 automatiquement c'est 1 sur 2. شو بالكم عندك هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، لا مولتيبليكاسيون ديالهم كتعطي واحد لو نومبر نيجاتيف، سيتادير عندي انتقال من لي زيليمون نيجاتيف فيغ لي زيليمون positif, وعندي la fonction ديالي continue. Alors d'après le théorème des valeurs intermédiaires, l'équation f de x est égale à 0 admet au moins une solution dans l'intervalle moins 1 1. Passons maintenant à notre exemple. Deuxième application. Montrons que l'équation cosinus x est égale à x admet au moins une solution dans l'intervalle i من 0 حتى ل b. انا موالف كتكون عندي l'équation f de x est égale à 0، مي هنا عطاني واحد l'équation اللي فيها deux expressions. اشنو غندير انايا؟ غنهز هاد اكس نردو عند كوسينوس اكس، غيولي كوسينوس اكس موان اكس، ونعتبرها واحد لا فونكسيون على هاد لا فورم هادي، ونخدم على اف لي اكس ايكال زيرو، وداكشي اللي لقيتو عليها نبين انها ادمي او موان اون سوليسيون، راه غتطبق على هاد لو تيرم ديالو، وغنخرج في هاد الاكسبرسيون اللي بغاو هما نتبعو. اون كونسيدير لا فونكسيون اف دو اكس ايكال كوسينوس اكس موان اكس. اول حاجه غنبين ان اف اي كونتينيو. La fonction f est continue sur l'intervalle 0p comme somme de deux fonctions continues sur l'intervalle 0p. شكون هما هاد لي دو فونكسيون؟ x vers cosinus x علاش continue؟ حيت فونكسيون تريغونوميتريك، و x vers moins x une fonction polynôme. عزلت هنايا moins x حيت عندي هنايا moins x شكون هي؟ cosinus x plus moins x، وانا قلت كوم somme الا ما درتش هاد moins غتولي كوم ديفيرونس، وانت قلت هي كوم somme، حيت كيتقال كوم السوم ما كتقالش كوم ديفيرونس، هذاك الشيء هذا الموان كيبقى معاها باش تولي كوسينوس اكس بلس
موان اكس. بين دابا راها كونتيني، خصني نبين انها كتنتقل من دي زيليمون نيجاتيف فيغ لي زيليمون بوزيتيف. نحسب اف دو 0 ايتيغال سي كوسينوس 0 موان 0 ايتيغال كوا. شحال كتساوي كوسينوس 0؟ ما تنحفظوهاش، عندنا السيركل تريغونومتريك، هذا لاكس البسبوسه هو ديال لي كوسينوس من 0 حتى ل 1 ومن 0 حتى ل موان 1. لونغل كوسينوس 0 يعني بقيتي في بلاصتك ما تحركتيش وبقيتي في بلاصتك بروجيكتيها على لاكس البسبوسه اللي هو ديال الكوسينوس، غتلقى راسك في 1. دونك كوسينوس 0 ايتيغال 1 هي 1 موان 0 ايتيغال 1. واش عندي اف بي ايتيغال كوسينوس بي موان بي اللي هي سي كوسينوس بي شحال كتساوي؟ عندي لونغل بي شحال هي من هنا 0 بي سور 2 هنايا بي. وصلت لهنايا غندير بروجيكسيون على لاكس البسبوسه غنلقى راسي مع موان 1. دونك كوسينوس بي ايتيغال موان 1 مع هاد موان بي غتعطي فالور نيجاتيف. موان بي راه عندكم في الكالكول ديروا موان 1 موان بي تعطيكم نورمالمون بي كتساوي 3.14. ما تصدوهاش راسكم بها، راه كاينه في لا توش ديال كالكولاتريس. دو اف 0 فوا اف بي لقينا لنا نيجاتيف. الوغ دابخي لو théorème دي فالور انترميديير ليكواسيون اف دو اكس ايتيغال 0 admis au moins une solution dans I. وشكون هي f de x est égal à 0؟ هي كوسينوس x moins x est égal à 0 est égal à 0. غيمشي هاد موان x رجع هاد الجهه غترجع ديك اللي حنا اصلا طالبينها منا. C'est-à-dire l'équation cosinus x est égal à x admis au moins une solution dans l'intervalle I0 P. Passons maintenant l'application 3. L'application 3 كتقول soit f la fonction numérique définie sur R par f de x est égal à x à la puissance 3 plus x plus 1. La question, montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une unique solution alpha dans l'intervalle moins 2, 2. دابا قال لي خصك تكون unique solution. شنو غندير؟ غنستعمل الريزولطا الثاني ديال théorème des valeurs intermédiaires. C'est-à-dire خصني نبين ان f de x est égal à 0 مره واحده. انت كتقطع لا كورب ديال لا فونكسيون اف دي اكس لاكس البسبوسه كتقطعها في مره واحده ملي كتكون ستريكتومون مونوتون، يا اما ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت. اول حاجه خصني نبين لا كونتينيتي. اون لا فونكسيون اف اي كونتيني سور موان دو 2. علاش؟ كار سي اون فونكسيون بولينوم. مزيان. دابا نمشي نشوف لا مونوتون. خصني ندير لا ديريفي ديال لا فونكسيون ديالي. دونك اف بريم دي اكس ايتيغال كوا؟ ندير لا ديريفي ديال اكس على بيسونس 3. شنو كندير؟ كتهبط 3 لهاد الجهه وكترجع هنايا 3 موان 1 هي 3 اكس على بيسونس 2. La dérivée de x c'est 1, la dérivée de 1 c'est 0. Donc on dit 3x à la plus 3x carré plus 1. Si je fais positif ou là négatif. D'après l'expression je dis x au carré. Quand on sait que le carré de اي élément qui me يكون soit positif soit négatif كيما بغى يكون الانترفال اللي كينتمي ليه راه الكاري ديال شي اليمون كيكون ديما بوزيتيف. البوزيتيف فوا 3 غيعطي بوزيتيف، بوزيتيف زيد ليه 1 يبقى ديما بوزيتيف. دونك اف ستريكتومون مالها كرواسونت سور موان 2 2. دابا بينت انها ستريكتومون كرواسونت. دونك غادي تقطع ليا لاكس البسبوسه مره واحده ونبين ان عندي انتقاليه من les éléments négatifs vers positifs. On a f moins 2 شكون هي نعوض فيما بين لي x ب moins 2 c'est moins de la puissance 3 moins 2 plus 1. moins de la puissance 3 est égal quoi? est égal moins 8. علاش؟ حيت moins 2 في moins 2 الموان في الموان يعطيني plus c'est plus 4 plus 4 في moins 2 c'est moins 8 moins 8 moins 2 c'est moins 10 plus 1 هي moins 9. عندي f de 2 est égal quoi? 2 à la puissance 3 c'est 8 8 plus 3 c'est 11. 3 هي 2 plus 1. شنو عندي واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف. دونك لا ملتيبليكاسيون ديالهم غتعطي élément négatif. Alors d'après le théorème des valeurs intermédiaires, l'équation f de x est égale à 0 admet une unique solution dans l'intervalle moins 2 2. حلو. سيادنا الحصه سالات كيف العاده لي زابليكاسيون اللي شفناهم ما هما الا باش تفهموا الكور لا اقل ولا اكثر اون سي كونسيرن تيوريم دي فالور انترميديير. مي لي زيكزارسيس لي تكنيك ولي بياج مع المقاله كيتحطوا في لي كونترول لي دوفوار وليكزامان كيف العاده جمعتها لكم كامله في جروب لاصق سمنا فيهم لي تكنيك سويفون ايماج دان انترفال باغ اون فونكسيون كونتيني والتكنيك الحفاظه ديال كوسينوس وسينوس بي سور 3 بير سور 4 بي سور 6. وريتكم دي تكنيك اللي ما عمركم تنساو بهم هاد كوسينوس والسينوس ديال هاد لي زونغل. utilisation du bouton radian, les suites, interprétation géométrique, méthode indirecte pour déterminer le signe de trinôme de second degré ou dérivation. مات فاميلي مطنجه الكويره هيا بنا الى جروب لاصق اللي مازال ما انضم لنا. شنو كتسناو؟ ربحوا الوقت ربحوا الجهد، صيفطوا كلمه لاصق عبر الجوال. سلام.